غادي ندير هنايا الثومه، مطيشه، صافي، شوية ديال الملح. ثاني كتقاسيها بحال هكا قاصحه، واخا كدوريها ما كتعرفش واحد طابت. غير كنت نخلي دوك البصيلات، دير باش صافي. ما كاينش ديال هذا هذا الصراحة خطيره. شاركت معكم واحد الفيديو، نخلي لكم في الرابط. انا صافي راه ما دايرة لا حطريه لا حتى شي حاجة ما طيشه، لان كاينه ديك الحطريه ديال الكفتة، البنه ديال زيت الكفتة راه ترجع عليها وتجي شي بنه. صافي، ها la sauce ديالنا وجدناها، ها الكفيته ديالنا. انا غنعمر les sandwichs كاملين وغنديرو في هاد الشبيكه. هذه السلطة ديالنا درت فيها الفلفله، شوف انا يلاه حيدتهم ال chargeur. درت فيها الفلفله، درت فيها الذرة، الزبيب، درت فيها الطون، درت فيها مطيشه، وغندير فيها الخيار والتفاح. صافي، هذه الشليضه ديالنا. كيف ما قلت لكم ما كانش البانيوات في الدويره اللي كرينا، وحيت هاد الكربة الصغيرة ديال الثلاجة غسلتها مزيان بال eau de javel، هي فاش كنخلط. ايوا هادشي اللي كاين. المهم انا غنكمل كلشي وغادي نشارك معاكم الغديوه اللي غنديو معنا للبحر في هاد النهار. ها هو الساندويتش ديالنا، كنديرو فيه la sauce الاولى. عرفتي هاد la sauce راه دايرة لها غير مليح، واللي بغى يزيد شي اضافه من عنده يزيدها. انايا حاولت يعني نقتصد ال maximum. صافي، نديرو الكفيته هنا نفرتوها. ها هي تبارك الله، الله يخلف مع الشليضه. انا نعمر هاد les sandwichs هادو كاملين ونطلق. وهذا الخير هذا كله تبارك الله كلينا منه حنا، كلاو منه واحد الوليدات كانوا يعني كيدوزو دوك اللي كيبيعوا هكا الميني وهذا، كلا منهم maître-nageur. les maîtres-nageurs كانوا حدانا حاطين حتى هما بانوا ليا، وانا قلت لهم تشاركوا معنا الطعام. ايوا هذا ما كاين، هذا هو البحر، واحد يتفاجأ يعني كلشي بحال بحال. خليهم مجموعين. هكا باش غادي نجمعهم في الشبيكه. صافي، هنا هنا هادي غنشدو غنلويوها في بلاستيكه ونديرها في الثلاجة ديالنا. الثلاجة ديالنا هاد الخبيزات هادو اللي عمرنا غنغطيهم بهاد البلاستيكه، غنغطيهم وديك الساعة. صافي، هادي الشلاضه ديالتنا كيف ما شفتوا. دابا غنزيد لها، درت ليها شوية ديال الخل الابيض، دابا غندير لها شوية ديال الزيت البلدية وشوية ديال المايونيز. صافي، شوية الزيت البلدية جبتها معايا، ها هي جبتها معايا في الطويصه. صافي، غادي نخلطها بالمايونيز، نخلطها وهاديك الساعة نرجع. صافي، ها هو ديالنا، ما فيهاش المقارونيه، بلاصة المقارونيه درت الخيار ودرت التفاح، طلعت لنا المقارونيه في الراس. ما بغاو لا مقارونيه لا روز، داكشي كله كاع جا ثقيل. صافي، درت غير المطيشه، الخيار، فلفله، الذرة، الطون، التفاح، الزبيب. المهم اللي عنده شي حاجة باغي يديرها يزيدها، غير خاصكم الفكرة كملوا مع راسكم. باش نوريكم كلشي، انا نبقى عايشه لكم ديما. صافي، ها هما دوج جبيبنات ديالي عمرتهم. هاد الجبانات انا كنت خديتهم من سلا ب3 دراهم الجبيبنه، حقا زويونين ياكلوا منهم حتى 6 الناس، 4، 5 الناس، 6 الناس تقريبا. راه كيبانو صغيورين في هذا. صافي، دابا غادي نديرهم في الثلاجة. ها هي تليلي اختي، صار البنات خديتها. صافي، انا درت فيها داك خبيزات. عرفتي شنو غندير؟ غادي ندير الشلاضه هي لتحت وندير فوق من عند الخبيزات. صافي، وقرعه الماء وعند السقاطه. السقاطه راه كنشريو الزريعه، قليه، كيكات، المهم داكشي السقاطه راكم عارفينها ديال البحر. صافي، هكا حسن. انا غندير الطويصات درتهم من التحت وعاد ندير فوق منهم شبيكات الخبز. صافي المعلقات نحطوهم هنا، نحطوهم هنا المعلقات قنيت. غير لا نقراي ومازال ما جبدتش. يلاه. لا جبدو، خلي هذيك اللي باقي ما جامداش. صافي كديري هكا القريعات كيبقى كلشي بارد، عرفتي؟ راك ملي كديري هكا قرعات ديال الثلج راه هاد الماكلة واخا تبقى النهار كامل كتبقى باردة وكتبقى شاده في راسها وكيبقى. زيديني وحده. صافي انا هادو كنديرهم، كندير جوج بحال هكا. صافي عاد من نخرجوا غنشري العصير كما قلت لكم، انا ما كنقدش عليها، كناخذ العصير حتى هو كيبقى بارد حتى ل4 ولا ل5 تنوض نتغداو. وحيت دابا علاش قلت لكم 4 و5 ديال 12، شتي كنوضوش بكري كنبقاو سهرانين، راكم عارفين العطلة، معليش. صافي دابا غنغطي الثلاجة ديالي. اختي وغنغوت اختي. صافي هي هذيك الثلاجة ديالنا. حساسية.